أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وآل محمद। साहिबान ईमान मोमिन मोमिनात, 15 माह रजबुल मुरज्जब के अमाल में से अमल उम्मे दाऊद, उन अमाल को जो सूरतें हैं इस अमल में करने के बाद इस दुआ को, दुआए उम्मे दाऊद को आप ज़रूर पढ़ें, क्योंकि इस दुआ की बहुत ही तासीर है। ये दुआ बहुत मुअस्सर है अमल की कबूलियत, अमल के मुस्तजाब होने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अल्लज़ी लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवस समीउल बसीर। अल अलीमुल खबीर। शाहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु व उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम व बल्लगत रुसुलुहुल किराम व अना अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल मज्दु व लकल इज़्ज़ु व लकल फ़ख्रु व लकल क़हार व लकल निअमतु व लकल अज़मतु व लकल रहमा व लकल महाबतु व लकल सुल्तान व लकल बहाउ व लकल इम्तिनान व लकल तस्बीहु व लकल तक़दीस वलक तहलील वलक तकबीर वलक मा युरा वलक मा ला युरा वलक मा फ़ौक़ अस्समावातिल उला वलक मा तरदा बिही मिनस्सनाए वल हम्द वश्शुक्र वन्नअमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला जब्राईल अमीनिका अला वह्यिक वल क़विय्य अला अम्रिक वल मुताअ फ़ी समावातिक व महल करामातिक अन्नासिर लिअंबियाइक अल मुदम्मिर लिअअदाइक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मीकाईल मलक रहमतिक वल मखलूक़ लिरअफ़तिक वल मुस्तग़फ़िर मुईन लिअहल ताअतिक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला इसराफ़ील हामिल अर्शिक व साहिबिस सूरिल मुंतज़िर लिअम्रिक वल वजलिल मुशफ़िक़ मिन ख़ीफ़तिक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला इज़राईल मलकर रहमतिल मुवक्कल अला अबीदिक व इमाइकल मुतीअ फ़ी अर्ज़िका व समाइक क़ाबिज़ अरवाह इबादिका बिअम्रिक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला हमलतिल अर्श अत्ताहिरीन व अला मलाइकतिज़ ज़िक्र अहलित तामीन अला दुआइल मुअमिनीन व अला सफ़रातिल किरामिल बररतित तय्यबीन व अला मलाइकतिकल किरामिल कातिबीन व अला मलाइकतिल जिनान व ख़ज़ानतिन नीरान व मलकिल मौत वल अवान या ज़ल जलाल वल इकराम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला अबीना आदम बदीअ फ़ित्रतिक अल्लज़ी कर्रमतहु लिसुजूद मलाइकतिक वअबहतहु जन्नतक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला उम्मिना हव्वा अल मुतहहरत मिनर रिज्स अल मुसफ़्फ़ात मिनद दनस अल मुफ़द्दलत मिनल इंस अल मुतरद्दिदत बैन महालिल क़ुद्स। सल्लि अला हाबील
وشيث وإدريس ونوح وحود وصالح وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف والأسباط ولوط وشعيب وأيوب وموسى وهارون ويوشع وميشا والخضر وذي القرنين ويونس وإلياس واليسع وذي الكفل وطالوت وداود وسليمان وآصف وزكريا وشعيا ويحيى وتورخا ومتى وأرميا وحيقوقا ودانيال وعزير وعيسى وشمعون وجرجيسا والحواريين والأتباع وخالد وحنظلة ولقمان. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وترحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على الأوصياء والسعداء والشهداء والأئمة الهدى. اللهم صل على الأبدال والأوتاد والسياح والعباد والمخلصين والزهاد وأهل الجد والاجتهاد. اخصص محمدا وأهل بيته بأفضل صلواتك وأجزل كراماتك وبلغ روحه وجسده مني تحية وسلاما وزده فضلا وشرفا وإكراما حتى تبلغه أعلى درجات أهل الشرف من النبيين والمرسلين والأفاضل المقربين. اللهم وصل على من سميت ومن لم أسم من ملائكتك وأنبيائك ورسلك وأهل طاعتك وأوصل صلواتي إليهم وإلى أرواحهم وأجسادهم واجعلهم إخواني فيك وأعواني على دعائك. اللهم إني أستشفع بك إليك وبكرمك إلى كرمك وبجودك إلى جودك وبرحمتك إلى رحمتك وبأهل طاعتك إليك. وأسألك اللهم بكل ما سألك به أحد منهم من مسألة شريفة مسموعة غير مردودة وبما دعوك به من دعوة مجابة غير مخيبة. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا كريم يا عظيم يا جليل يا منيل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا معيل يا مجير يا خبير يا منير يا مبير يا مدير يا منيع يا مديل يا محيل يا كبير يا قدير يا بصير يا شكور يا بر يا طهر يا طاهر يا قاهر يا ظاهر يا باطن يا ساتر يا محيط يا مقتدر يا حفيظ يا مجير يا قريب يا ودود يا حميد يا مجيد يا مبدي يا معيد يا شهيد يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا قابض يا باسط يا هادي
يا مرسل يا مرشد يا مسدد يا معطي يا مانع يا دافع يا رافع يا باقي يا واقي يا خلاق يا وهاب يا تواب يا فتاح يا نفاح يا مرتاح يا من بيده كل مفتاح يا نفع يا رؤوف يا عطوف يا كافي يا شافي يا معافي يا مكافي يا وفي يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا سلام يا مؤمن يا أحد يا صمد يا نور يا مدبر يا فرد يا وتر يا قدوس يا ناصر يا مونس يا باعث يا وارث يا عالم يا حاكم يا باري يا متعالي يا مسفر يا مسلم يا متحبب يا قائم يا دائم يا عليم يا حكيم يا جواد يا باري يا بار يا سار يا عدل يا فاضل يا ديان يا حنان يا منان يا سميع يا بديع يا خفير يا مغير يا مفني يا مغني يا ناشر يا غافر يا قديم يا كريم يا مسهل يا ميسر يا مميت يا محيي يا رافع يا نافع يا رازق يا مقتدر يا مسبب يا مغيث يا مغني يا مقني يا خالق يا راسد يا واحد يا حاضر يا جابر يا حافظ يا شديد يا غياث يا عاذ يا قابض يا منيب يا مبين يا طاهر يا ظاهر يا مجيب يا متفضل يا مستجيب يا عادل يا بصير يا مؤمل يا مسدي يا أواب يا وافي يا راشد يا ملك يا رب يا مذل يا معز يا ماجد يا رازق يا ولي يا فاضل يا سبحان يا من علا فاستعلا فكان بالمنظر العالى يا من قرب فدنا وبعد فنا وعلم السر واخفى يا من إليه التدبير وله المقادير يا من العسير عليه السهل يسير ويا من هو على ما يشاء قدير يا مرسل الرياح يا فالق الإصباح يا باعث الأرواح يا ذا الجود والطول والسماء يا راد ما قد فات يا ناشر الأموات يا جامع الشتات يا رازق من يشاء بغير حساب ويا فاعل ما يشاء كيفما يشاء يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي حين لا حي يا حي يا محيي الموت يا حي لا إله إلا أنت بديع السماوات والأرض يا إلهي صل على
محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وارحم ذلي وفاقتي وفقري وانفرادي ووحدتي وخضوعي بين يديك واعتمادي عليك وتضرعي إليك أدعوك دعاء الخاضع الذليل الخاشع الخائف المشفق البائس المهيمن الحقير الجاعي الفقير العائذ المستجير المقر بذنبه المستغفر منه المستكين لربه دعاء من أسلمته ثقته ورفضته أحبته وعظمت فجيته دعاء حريق حزين ضعيف مهين بائس مستكين مسكين بك مستجير اللهم واسألك بأنك مليك وأنك ما تشاء من أمر يكون وأنك على ما تشاء قدير وأسألك بحرمة هذا الشهر الحرام والبيت الحرام والبلد الحرام والركن والمقام والمشاعر العظام وبحق نبيك محمد عليه وآله السلام يا من وهب لآدم شيثا ولإبراهيم إسماعيل وإسحاق ويا من رد يوسف على يعقوب ويا من كشف بعد البلاء الذر أيوب ويا من كشف بعد البلاء ذر أيوب ويا راد موسى على أمه وأنت زائد الخضر في علمه ويا من وهب لداود سليمان ولزكريا يحيى ولمريم عيسى يا حافظة بنت شعيب ويا قافلة ولد أم موسى عن ولدته أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لي ذنوبي كلها وتجيراني من عذابك وتوجب لي رضوانك وأمانك وإحسانك وغفرانك وجنانك وأسألك أن تفك عني كل حلقة وضيق بيني وبين من يؤذيني وتفتح لي كل باب وتلين لي كل صعاب وتسهل لي كل عسير وتخرس عني كل ناطق بشر بسوء وتكف عني كل باغ
وتكبت عني كل عدو لي وحاسد وتمنع عني كل ظالم وتكفيني كل عائق يحول بيني وبين حاجتي وإخواني من المؤمنين والمؤمنات ولوالدي ويحاولوا أن يفرقا بيني وبين طاعتك ويثبطني عن عبادتك يا من ألجم الجنة المتمردين وقهر أتات الشياطين أذل رقاب المتجبرين ورد كيد المتسلطين عن المستضعفين أسألك بقدرتك على ما تشاء وتسهيلك لما تشاء كيف تشاء أن تجعل قضاء حاجتي فيما تشاء. सर सजदे में रख कर ये पढ़ें अल्लाहुम्मा लका सजदतु वबिका आमनतु वरहम ज़ुल्ली वफ़ाक़ती वज्तिहादी वतज़र्रुई वमस्कनती वफ़क़री इलैक या रब्बे या क़ाज़ी